السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن في هذا الدرس ديال اليوم غادي نشوفو التعريف ديال لا ديفينيسيون ديال لامبو سور لو ريفوني، وغادي نشوفو لو شون دابليكاسيون ديال هاد لامبو، وغادي نشوفو كيفاش واحد الشخص إلا عنده بليزيور ريفوني، واحد المجموعة ديال المداخل، إذن شنو هما لي زيتاب اللي خاص يدوز منهم باش يصاوب لا ديكلاراسيون ديال هاد لي ريفوني ديالو. إذا نبداو بلا ديفينيسيون ديال لامبو. إذا l'impôt sur le revenu, l'abréviation ديالو هي l'IR, est un impôt direct qui frappe le revenu global des personnes physiques. بمعنى هاد l'impôt c'est un impôt donc direct. ملي كنقولوا un impôt direct يعني راه هذاك لو contribuable، هذاك لا بيرسون دونك امبوزابل هو اللي كيصاوب لا ديكلاراسيون وكيدي كيمشي ديكلاري وكيخلص هذاك لامبو اللي عليه. كي فراب لو ريفوني جلوبال دونك دي بيرسون فيزيك، يعني هنايا اون برانسيب دونك هذا لامبو اللي انستيتوي بور لي بيرسون فيزيك، يعني الاشخاص الذاتيون هما اللي كيخلصوا الضريبه، ولكن ممكن حتى لي بيرسون مورال او لا كما قلنا هنايا اي دو سيغتان دو لور غروبمون، يعني l'impôt sur le revenu il est payé par les personnes physiques و لي غروبمون ديال هاد لي بيرسون فيزيك اللي هما واحد المجموعه ديال لي سوسيتي اللي غادي نشوفهم من بعد. اذن بالنسبه لهاد l'IR il est institué au Maroc en 1990. Donc l'IR est un impôt général personnalisé et à taux progressif qui porte sur le revenu global des personnes assujetties dans les limites territoriales marocaines. إذن هذا الشيء غادي نشوفوه من بعد. إذن هنا الخلاصة هي أن هذا l'IR c'est un impôt direct، وهذا l'IR il est payé par les personnes physiques et il est payé aussi par le groupement des personnes physiques اللي هما donc les sociétés les associés كلهم ce sont des personnes physiques. نمشيو دابا لو شون دابليكاسيون. إذن في لو شون دابليكاسيون راه ديما تيكون عندنا ثلاثة ديال العناصر، ثلاثة ديال لي زيليمون في لو شون دابليكاسيون ديال واحد لامبو. إذن شنو هو لو ريفوني امبوزابل، شنو هما لي personnes imposables ou le territoire d'imposition. ديما فاش نسمعوا لو شون دابليكاسيون ديال لامبو، حنا راه تنكونوا تنهضروا يعني سوزونطوندي تنهضروا على ثلاثه ديال العناصر، ثلاثه ديال لي زيليمون. شنو هما ثلاثه ديال لي زيليمون؟ هما لو ريفوني امبوزابل، هما لي بيرسون imposables وهما لو تيريتوار دو لامبوزيسيون، يعني فين حصلنا على هاد لو ريفوني. إذا نبدا. l'IR frappe l'ensemble des revenus acquis par les personnes physiques. يعني واحد السيد pendant une année civile une personne physique عنده واحد المجموعة ديال المداخل، إذن هذيك المداخل خصو يديكلاريها سنويا، يعني خصو يجمع المداخل ديالو على مرور السنة ويحاول يديكلاري هذوك لي ريفوني ديالو باش يخلص عليها الضريبة. Donc les revenus imposables sont ceux réalisés par des personnes résidentes et non résidentes selon les règles de territorialité. إذن هنا غادي نشوفوا هاد المسألة هاد لي بيرسون résidents et non résidents selon les territorialités غادي نشوفوها من بعد في لا territorialité في l'élément الثالث ديال لو شون دابليكاسيون. نمشيو لأول حاجة في لو شون دابليكاسيون ديالنا. إذن أول حاجة في لو شون دابليكاسيون ديالنا هما لي ريفوني امبوزابل. إذن هنا غادي نلاحظوا بأنه عندنا 5 ديال لي ريفوني امبوزابل أليير، يعني 5 ديال المداخل. واحد الشخص إلا كانوا عنده يعني واحد من هاد 5 ديال المداخل أو لا جوج أو لا 3، يعني إلا كانوا عنده هاد المداخل هادو، يعني خصو يخلص عليهم الضريبة على الدخل، خصو يخلص عليهم l'IR l'impôt sur le revenu. إذن أشنا هما هاد لي ريفوني ولا أشنا هما هاد المداخل؟
كاين عندنا لي غوفوني سالاريو اي اسيميلي. يعني هنايا انا خدام عندي صالير، اذا هذاك الصالير راه كنخلص عليه الضريبه، ولي غوفوني اسيميلي بحال لي بونسيون دو لا روتريت حتى هما تنخلصوا عليهم دونك الضريبه. كاين عندنا لي غوفوني بروفيسيونيل. اذا هنايا بالنسبه لي غوفوني بروفيسيونيل كيفاش غادي نفهموا هاد لي غوفوني بروفيسيونيل؟ إذن غادي نإليمينيو، غادي نحاولوا نتعرفوا على لي زوطخ غوفوني، واللي بقى راه غادي نعتبروه غوفوني بروفيسيونيل. إذن كنا عندنا لي غوفوني سالاريو غوفوني اسيميلي، وعندنا لي غوفوني بروفيسيونيل، وعندنا لي غوفوني بروفينون دي اكسبلواتاسيون اغريكول، يعني لي غوفوني اغريكول اللي كيجيونا من المحاصيل الزراعيه ومن اكسيتيرا. وعندنا لي غوفوني اي بروفي فونسي. إذا هنايا عندنا جوج، عندنا غوفوني اي بروفي فونسي. لي غوفوني فونسي هما لي لويي، يعني هما الفلوس ديال الكرا، ولي بروفي فونسي هما الأرباح اللي كنحقوها من المبيعات ديال العقارات. إذا عندي واحد العقار، عندي واحد لابارتمون، عندي واحد الأرض، عندي إذن دونك بعتها. إذا غادي نخلص الضريبة على داكشي اللي ربحت في هداك البيع ديالها. إذا عندنا الغوفوني هو اللويي، وعندنا البروفي هذا راه تنهضروا ملي كنبيعوا واحد العقار. وعندنا هنا لي غوفوني اي بروفي دو كابيتال موبيلي. دونك هنا لي كابيتال موبيلي دونك هما لي زاكسيون اكسيتيرا. اذا هما لي زاكسيون، هما لي بلاسمون، يعني الفلوس اللي مبلاسي في لا بنك ديالي كيجيبوا ليا دونك دي زانتيغي. اذا هنا بحال هنايا، اذا عندنا غوفوني وعندنا بروفي. الغوفوني ديال لي كابيتال موبيلي برينسيبالمون هما لي زانتيغي وهما لي ديفيدوند، ولي بروفي بيان سور هما الارباح اللي كنحققوا الا بعنا لي زاكسيون ديالنا. اذا غادي نحققوا عليهم واحد الارباح. اذا هذيك الارباح حتى هي غادي نخلصوا عليها الضريبه. اذا حنا قلنا هنايا راه عندنا 5 ديال لي غوفوني، من بينهم هاد الغوفوني بروفيسيونيل. بمعنى الا حيدنا الغوفوني سالاريال، وحيدنا لي غوفوني اغريكول، وحيدنا لي غوفوني اي بروفي فونسي، وحيدنا لي غوفوني اي بروفي دو كابيتال موبيلي. اذا اللي بقى راه هو الغوفوني بروفيسيونيل. اذا الغوفوني بروفيسيونيل راه هما لي غوفوني اللي كيجيونا من واحد لاكتيفيتي. هذيك لاكتيفيتي غتكون اندستريال او لا كوميرسيال او لا ارتيزانال او لا بروفيسيون ليبرال. صافي. اذا عندي اندستري، يعني كنصنع شي منتوج وكنبيعو. اذا المدخول من هذاك المنتوج راه غوفوني بروفيسيونيل. عندي تجاره، اذا الغوفوني ديالها بروفيسيونيل. عندي صناعه تقليديه، الغوفوني ديالها راه غوفوني بروفيسيونيل. عندي مهنه حره دونك هذيك المهنه الحره دونك الغوفوني ديالها راه سي ان غوفوني اللي هو يا غوفوني بروفيسيونيل. اذا الخلاصه هنايا هو ان اولياء راه كنخلصوه على 5. الا كانوا عندنا 5 ديال لي غوفوني، الا كان عندنا ان صالير، ولا كان عندي غوفوني بروفيسيونيل، ولا غوفوني اغريكول، ولا غوفوني اي بروفي فونسي، ولا غوفوني اي بروفي دو كابيتال موبيلي. نشوفوا هنايا شكون هما لي بيرسون امبوزابل، يعني شكون هما الناس اللي، يعني شكون هما الاشخاص. وهنايا في لا لوا ملي كنقولوا اشخاص راه عندنا جوج الانواع ديال الاشخاص. عندنا لي بيرسون فيزيك وعندنا لي بيرسون مورال. بيرسون فيزيك وعندنا لي بيرسون مورال، يعني الاشخاص الذاتيون والاشخاص المعنويون. الاشخاص الذاتيون هما الناس، هما يعني الانسان. والاشخاص المعنويون يعني لي بيرسون مورال هما الشركات، يعني هما التجمعات ديال هاد الاشخاص المعنويون، يعني لي غروبمون دو بيرسون فيزيك. اذا l'IR ne concerne en principe que les personnes physiques. يعني هو l'IR دار باش يخلصوه الاشخاص الذاتيون، ولكن يعني باغ برولونجمون حتى بعض الاشخاص المعنويون، حتى بعض لي سوسيتي حتى هما كيخلصوا l'IR. Mais il peut
concerner donc aussi les groupements de personnes physiques qui n'ont pas opté pour l'IS. يعني حتى بعض الشركات اللي فيهم أشخاص ماشي أشخاص لي زاسوسي ماشي أشخاص معنويون يعني الأشخاص لي بيرسون فيزيك حتى هما يمكن يديكلاريو لو ريفوني ديالهم سولون ليير ماشي إلا ما اختاروش بيان سور لا ديكلاراسيون ديال ليس حيت لي بيرسون فيزيك برانسيب هو يخلصوا ليير ولي بيرسون مورال البرانسيب هو يخلصوا لياس. إذا هاد بعض لي بيرسون مورال يعني عندهم الاختيار ما بين لياس وما بين ليير، يعني اللي شافوه بالنسبة لهم هو افونتاجو كيحاولوا يختاروا. ولكن هنا بالنسبة ليير لي بيرسون مورال اللي خاصهم يخلصوا ليير ولا اللي خاصهم يصاوبوا لا ديكلاراسيون ديالهم سولون ليير هما لي سوسيتي اللي لي زاسوسي ديالهم كاملين دي بيرسون فيزيك. يعني واحد لا سوسيتي لا فيها اون سول بيرسون مورال اسوسي راه خاصها دير لا ديكلاراسيون ديالها سولون ليس. اذا شكون هما هاد لي سوسيتي؟ اذا عندنا سوسيتي اون نون كوليكتيف SNC, société en commandite simple SCS, les sociétés en participation et les sociétés de fait. يعني هاد لي فورم جوريديك ديال لي سوسيتي الا كانوا عندنا و كانوا لي زاسوسي كلهم دي بيرسون فيزيك، يعني الا ما اختاروش يديكلاريو لي ريفوني ديالهم سولون لامبو سور لي سوسيتي، اذا راه عندهم الحق يديكلاريو selon l'impôt sur le revenu. Le résultat pouvant résulter de l'activité de ces groupements est considéré comme un revenu professionnel du principal associé et doit s'ajouter par conséquent à ces autres revenus. Et donc, هاد les sociétés بغاو يصاوبوا la déclaration ديالهم selon l'IR. Et donc, كيفاش غادي يصاوبوا هذيك la déclaration؟ إذن راه كيصاوبوها au nom ديال البرانسيبال اسوسي، حيت قلنا ليا راه كيديكلاريو دي بيرسون فيزيك. إذن هادي سوسيتي بغات ديكلاري يعني بغات تخلص ليا، إذن راه هذاك ليا ماشي غادي ديكلاريه بالسمية ديال لا سوسيتي، غادي ديكلاريه بالسمية ديال الشخص. شكون هو هذا الشخص؟ هو البرانسيبال اسوسي، يعني لاسوسي اللي تيكون عنده يعني لا بار الكبيره اللي كيكون عنده يعني البورسونتاج ديال يعني اللي كيمتلك الحصه الكبيره في الشركه. اذا هذاك الشخص كان ديكلاريو هاد الغوفوني ديال لا سوسيتي بالسميه ديالو، وبيان سيغ راه تيتزاد على لي غوفوني. إذن هذا الشخص هو راه شخص ذاتي، يعني راه غادي يكون عنده دوطخ غوفوني ديالو. إذن كيديكلاري هادوك لي غوفوني ديالو وكيزيد عليهم الغوفوني ديال لا سوسيتي. علاش؟ حيت هو غادي يكون لو برانسيبال اسوسي. إذن الخلاصة هنايا هو أن شكون هما لي بيرسون اللي هما امبوزابل؟ كاين عندنا لي بيرسون فيزيك وكاين عندنا هاد لي سوسيتي هادو، وهاد لي سوسيتي راه كيديكلاريو ليير ديالهم او نون ديال برانسيبال اسوسي، يعني في السميه ديال هذاك البرانسيبال اسوسي. نمشيو دابا لي في لي بيرسون اكزونير، يعني شكون هما الناس اللي معفيين من الضريبه على الدخل. إذن كاين لي revenus de source étrangère, des ambassadeurs et des agents diplomatiques, des consuls et des agents consulaires sont exonérés sous réserve de réciprocité. يعني هذاك l'ambassadeur وهذوك لي جازون دبلوماتيك، يعني هذيك البعثات الدبلوماسيه وهذيك اللي كيكونوا عندنا مثلا في البلاد راه هما ils sont exonérés، ولكن راه بشرط. شنو هو هذا الشرط؟ خاص تكون هذيك لا ريسيبروسيتي ديال ليكزونيراسيون. اذن حنا مثلا مع فرنسا مثلا،
حنا المغرب فرنسا. اذا حنايا هادوك الناس ديال فرنسا عندنا في المغرب راه ما غيخلصوش الضريبه عندنا. مثلا هذاك لومباسادور وهذاك دوك البعثات ولا هذوك لي زاجون دونك ديبلوماتيك اللي كاينين هنايا في القنصليات ديال في السفارات ديال فرنسا هنايا عندنا في المغرب ما غيخلصوش الضريبه. ما غنقولوش لهم راه خلصوا الضريبه على هذوك لي غوفوني ديالكم، ولكن امتى؟ الى فرنسا حتى هي عفات هذوك الناس ديالنا عندها، يعني لي زومباسادور ديالنا ولي زاجون كونسول ديبلوماتيك اكسيتيرا. اذن الا كان هذاك الاعفاء متبادل، حنا نعفيو الناس ديال فرنسا اللي عندنا وهما مثلا يعفيو الناس ديالنا اللي عندهم. اذن الا كان هذا الاعفاء متبادل دونك راه هاد الناس تيكونوا معفيين. ولكن الا ما كانش اعفاء متبادل راه خصهم يخلصوا الضريبه على المداخل اللي عندهم هنايا في المغرب. هنا les sociétés agricoles réalisant un chiffre d'affaires annuel inférieur à 5 millions de dirhams, les entreprises hôtelières et les entreprises qui exercent leurs activités dans les zones d'accélération industrielle pendant les 5 premiers exercices d'application. Et donc les personnes exonérées. إذا دابا شفنا لي revenus imposables، شفنا لي بيرسون imposables. إذا نشوفو دابا لو تيريتورياليتي دونك دو لامبو، فين خاصنا ناخدو هذاك لامبو، اولا فين هذوك الناس اللي غادي نقول لهم خلصوا الضريبه، يعني فين خصهم يكونوا، وهذوك لي غوفوني ديالهم منين خصهم يكونوا عندهم هذوك لي غوفوني. اذا هاد الجدول دونك راه تيلخص لنا يعني لا تيريتورياليتي دو لامبو. اذا كنلاحظوا هنايا بالنسبه لا ريزيدونس ابيتويل، لا ريزيدونس ابيتويل واش او ماروك ولا اور دو ماروك، يعني هذاك الشخص فين مقيم بصفه رسميه، واش مقيم في المغرب ولا خارج المغرب. ومن بعد نشوفوا منين كيحصل على هذاك الغوفوني، واش هذاك الغوفوني دو سورس ماروكان يعني من المغرب او لا غوفوني دو سورس اترونجير. اذا كنلاحظوا بانه واحد الشخص الا كان مقيم في المغرب وهذاك الغوفوني حصل عليه في المغرب، دونك الي امبوزابل اليير، خصو يخلص الضريبه على الدخل. هذاك الشخص الا كان عنده غوفوني حصل عليه في المغرب وهو خارج المغرب، اذا ما غيتوصل بهذاك الغوفوني ديالو خارج المغرب حتى يخلص عليه الضريبه داخل المغرب. بمعنى هذوك لي غوفوني دو سورس ماروكان، الا كان واحد الشخص يعني حصل على واحد الغوفوني في المغرب، اذا هذاك الغوفوني في المغرب راه غيخلص عليه الضريبه، سواء كان هو يا مقيم في المغرب او لا مقيم خارج المغرب. الحاله الثانيه الا كان عندنا هذاك الغوفوني دو سورس اترونجير، اذا الا كان عندنا الغوفوني دو سورس اترونجير وهذاك لا بيرسون اللي حصل على هذاك الغوفوني كاين في المغرب، اذا هذاك الغوفوني راه غادي يخلص عليه الضريبه. وهذاك الشخص الا كان يعني خارج المغرب، يعني الغوفوني من خارج المغرب، وهذاك الشخص خارج المغرب بيان سور راه غادي يكون نو امبوزابل دونك اليير. حتى ما غاديش نكونوا نعرفوا كاع هذاك الشخص ولا ما شفناهش ولا يعني الشخص خارج المغرب والغوفوني حتى هو حصل عليه خارج المغرب، اذا حنا ماشي شغلنا، اذا ما غاديش يخلص عليه دونك الضريبه. اذا شنو غادي نلاحظوا دابا؟ غادي نلاحظوا بان واحد الشخص الا كان مقيم في المغرب منين ما حصل على هذاك الغوفوني راه غيخلص عليه الضريبه، يعني هذاك الغوفوني حصل عليه في المغرب غيخلص عليه الضريبه، هذاك الغوفوني جاه من خارج المغرب غيخلص عليه الضريبه. ولكن الغوفوني ولكن الشخص اللي هو خارج المغرب ما غيخلص الضريبه الا على لي غوفوني دو سورس ماروكان، الا على لي غوفوني اللي هو يحصل عليهم من المغرب. اذا donc l'IR vise donc le revenu global de source marocaine et étrangère pour les personnes physiques résidentes et sur le revenu de source marocaine pour les personnes physiques non résidentes.
إذا هكا غادي نكونو كملنا هادوك 3 ديال لي زيليمون ديال لو شون دابليكاسيون. نعاودو راه ملي نسمعو لو شون دابليكاسيون ديال واحد لامبو كيما بغا يكون هداك لامبو تيفيا اليار الياس، يعني هاديك الضريبة ملي نقولو لو شون دابليكاسيون ديالها راه كنقصدو 3 ديال العناصر، هما لو ريفوني وهما لي بيرسون دونك امبوزابل وهما لا تيريتورياليتي دونك دو لامبو، يعني هذاك الشخص فين مقيم ومنين نحصل على هذاك الغوفوني. نمشيو دابا لا باز امبوزابل اي كالكول دو لامبو. اذا نشوفو كيفاش شنو هما هنايا غادي نشوفو شنو هما لي زيتاب اللي خاصنا ندوزو منهم باش نحسبو هذيك الضريبه اللي حنا غادي نمشيو نخلصوها. دونك راه اول حاجه كنحسبو هو لو ريفوني بروت جلوبال امبوزابل، لو ريفوني بروت جلوبال امبوزابل. اذا هنايا قالينا دونك l'impôt sur les revenus est calculé sur la base du revenu global imposable. إذا ce dernier est composé donc de la somme des revenus nets catégoriels du redevable, somme sur laquelle sont opérées donc les déductions sur revenus constitués de charges dites à caractère social. إذا حنا أول حاجة دونك تنحسبو هي le revenu brut global imposable. Donc le revenu brut global imposable. إذن هذاك le revenu brut global imposable égale la somme des revenus nets catégoriels. ملي كنقولو revenu net catégoriel يعني حيت كل ريفوني وكيفاش كنحسبوا عليه، كيفاش يعني كل ريفوني كاين فيه واحد المجموعه ديال لي زيليمون اللي هما يا اكزونيري اكسيتيرا. اذا الخلاصه هنايا هي ان هذا لو ريفوني بروت جلوبال كنديروا فيه جميع المداخل، ولكن راه كل ريفوني كيفاش كنحسبوا هذاك، كيفاش كنحسبوه كيفاش كنحسبوا لو ريفوني نيت ديالو. إذا نمشيو غادي نزيدو نوضحو هادشي أكثر. إذا من بعد ما كنحسبو الغوفوني بروت جلوبال، الغوفوني بروت جلوبال امبوزابل، كيخصني نحسب الغوفوني نت جلوبال امبوزابل. إذن عندنا الغوفوني بروت عندنا الغوفوني بروت جلوبال امبوزابل، يعني المصطلحات نحاولوا نميتريزيو المصطلحات شويه. اول حاجه عندنا لو ريفوني بروت جلوبال امبوزابل. هاد لو ريفوني بروت جلوبال امبوزابل هو لا سوم دي ريفوني نت كاتيجوريال، يعني هو لو ريفوني نت امبوزابل ديال كل كاتيجوري. يعني خاصنا نديرو فيه يكون فيه مثلا الريفوني سالاريال بلس لو ريفوني بروفيسيونيل بلس لو ريفوني اي بروفي دو كابيتال موبيليي بلس ريفوني اي بروفي دو foncier plus le revenu agricole. يعني غيكونوا فيها هذوك الخمسة ديال لي ريفوني. وبيان سور هذوك الخمسة ديال لي ريفوني راه كل ريفوني كيفاش كنحسبوه، كنحسبوا ليه هذاك لو ريفوني جلوبال بروت امبوزابل ديالو. هذه هي ليطاب الاول. ليطاب الثانيه كنحسبوا لو ريفوني نت، عندنا لو ريفوني بروت وعندنا لو ريفوني نت، كنحسبوا لو ريفوني نت جلوبال امبوزابل. كيفاش كنحسبوه؟ كنحيدو سكون ابل دونك لي ديدكسيون سور ريفوني، بمعنى لو ريفوني نت جلوبال امبوزابل ايغال لو ريفوني بروت جلوبال امبوزابل موان ديدكسيون سور ريفوني. شنو هما هاد لي ديدكسيون سور ريفوني؟ اذن كاين عندنا لي دون، لي دون اذن هادوك ملي كنحسبوا هذاك لو ريفوني بروت جلوبال امبوزابل، اول حاجه كنمشيو نغوطرونشيو منه، اول حاجه كنقصو منه هما لي دون. لي دون هادوك لي دون راه عندنا فيهم جوج ديال الحالات، كاين سون بلافون وكاين بلافوني ا دو بور 1000 دو شيفر دافير. شكون هما لي دون اللي كنقصوهم يعني سون بلافون؟ هما لي دون اللي كنعطيوهم لدي زورغانيزم اي اسوسياسيون او ايطابليسمون
ouvrant dans un but général et habilité par l'État à les recevoir. يعني les dons إلا عطينا واحد le don إلا عطينا une association يعني habilité par l'État à recevoir des dons يعني واحد l'association ولا واحد l'établissement اللي مسموح لها قانونيا أنها تاخد هاد لي دون. إذن هاد لو دون هذا كنقصوه سون ليميت، شحال ما كان لو مونطون كنحيدوه. ولكن هاد لي دون إلا عطيناهم لي زوفر سوسيال يكونوا هادوك لي زوفر سوسيال دي انستيتيسيون يعني بيبليك ولا بريفي، يعني هادوك لي دون كنوليو كنعطيوهم كنوليو كنقصوهم، ولكن ما خصناش نديباسيو واحد لا ليميت، يعني كيكونوا بلافوني. البلافون ديالهم هو 2 في الألف، يعني ما خصناش نفوتو 2 في الألف. بمعنى إلا كان عندي واحد لو دون عطيتو لأون اسوسياسيون دونك habilité par l'État à recevoir les dons، إذن غادي يكون ديديكتيبل 100%. ولكن إلا عطيتو يعني لي زوفر سوسيال يعني الأعمال الاجتماعية ديال الانستيتيسيون يعني بيبليك ولا بريفي، يعني هذاك لو دون ما خصنيش نفوت، غادي ما خصنيش نفوت 2 في الألف من لو شيفر دافير. يعني ديما خاصني نمشي نقارن هذاك لو دون مع 2 في الألف من لو شيفر دافير اور تاكس. هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية هما لي زانتيغي des prêts pour l'acquisition ou la construction d'un logement destiné à l'habitation principale de l'intéressé sans que la déduction dépasse 10% du revenu global imposable. إذن أنايا عندي واحد كنخلص دي زانتيغي، يعني عندنا واحد الكريدي، خدينا واحد الكريدي باش نشريو واحد الدار أولا باش نبنيو هذيك لابيتاسيون ديالنا. إذن هذيك لابيتاسيون ماشي ايكونوميك، يعني ابيتاسيون برينسيبال. حيت كاين ابيتاسيون ايكونوميك غادي نشوفوها في ليير سالاريال، حنا كنهضروا على لابيتاسيون برينسيبال. إذن إلا كانت ابيتاسيون برينسيبال كنت عندي دونك كريدي كنخلص دي زانتيغي حيت خديت واحد الكريدي باش إذن إلا عندنا كنخلصوا دي زانتيغي حيت عندنا واحد الكريدي باش بنينا واحد الدار واحد لابيتاسيون برينسيبال أولا شرينا هذيك لابيتاسيون برينسيبال، إذن كنخلصوا دي زانتيغي. إذن هادوك لي زانتيغي حتى همايا سو سون دي زيليمون ديديكتيبل، سو سون دي ديديكسيون سور روفوني، ولكن حتى همايا بلافوني à 10% du revenu global imposable. ديما كنقارن لي زانتيغي بيي مع 10% du revenu global imposable، واللي صغير هو اللي كنخلصو. حتى هنايا بالنسبة لي دون ديما تنقارنوهم مع 2 في الألف، ماشي 2 في المية، 2 في الألف بالنسبة لو شيفر دافير. وكاين عندنا دونك لي كوتيزاسيون او بريم versées au titre des contrats d'assurance retraite dans la limite de 10% du revenu global imposable. إذن كنخلص دي كوتيزاسيون روتريت. إذن هادوك لي كوتيزاسيون روتريت حتى هما دي زيليمون ديديكتيبل ولا ديديكسيون سور روفوني، ولكن حتى هما بلافوني à 10% du revenu global imposable. وعندنا لو كا ديال dans le cas d'un salarié qui dispose d'autres revenus, il peut opter pour l'une des deux limitations: 50% du salaire net imposable ou là 10% du revenu global imposable. إذا هنايا هاد النقطة تتخص يعني هاد لي كوتيزاسيون روتريت، يعني هاد لي كوتيزاسيون روتريت عنده الاختيار إلا كان صالاري، يا إما يحيدهم دون لا ليميت دو 50% من لو صالير ديالو، أو لا يخلي الاختيار الأول يخلي يعني 10% من لو ريفوني جلوبال imposable, revenu global
imposable. فوالا. إذا نمشيو نشوفو كيفاش كنحسبو هداك لامبو، يعني هداك ليير. إذا أول حاجة كنحسبو هو ليير بغوت. إذا كيفاش كنحسبو ليير بغوت؟ دونك ليير بغوت إيكال ليير نت إيكال ريفوني نت جلوبال امبوزابل فوا لو طون موان لا سوم ا ديدوير. يعني ملي كنحسب هداك لو ريفوني نت جلوبال امبوزابل، إذا كنمشي كنشوفو فين جا هنايا في هاد الباريم ديال ليير، وكنحاول نشوف لو طو ابليكابل، وكنحاول نشوف لو سوم لا سوم ا ديدوير. يعني كنولي كنشد لو ريفوني جلوبال امبوزابل لو ريفوني نت جلوبال امبوزابل، كنضربو في لو طو واش 10% واش 20% واش 30 اكسيتيرا، وكنقص منو دونك لا سوم ا ديدوير. إذا هذا باش نحسب ليير بغوت. إذا مني كنحسبو ليير بغوت كندوزو كنحسبو ليير نت. إذا هذاك ليير نت إذا كنحيدو منو واحد المجموعة ديال لي ديديكسيون كنسميوهم ديديكسيون سور ان. إذا أول ديديكسيون سور امبو هما ديديكسيون pour personne à charge ولا pour famille donc à charge. إذا بالنسبة لهاد les déductions, donc les déductions pour famille à charge sont à hauteur de 360 dirhams par personne à charge et par an, dans la limite de 6 personnes. بمعنى راه عندي الحق نقص من الضريبة ديالي، يعني من هذاك الغوفوني من هذاك ليير بغوت. إذن خاصني نقص منه على كل شخص أشارج ديالي، كنقص عليه في العام يعني 360 درهم. بيان سور دون لا ليميت ديال 6 بيرسون، يعني عندي الحق نبقى نقص هاد لي ديديكسيون دونك بور شارج دو فامي، يعني على حساب 6 ديال لي بيرسون. إذا المونطون باغ بيرسون هو 360 في العام، 360 درهم في العام، والعدد ديال الأشخاص اللي خصهم يكونوا شارج ما خصنيش نفوتهم هو 6. بمعنى راه عندي الحق نقص من الضريبة على الدخل ديالي من ليير بغوت، خاص عندي الحق نقص واحد البلافون ديال 2160 درهم. إذا شكون هما لي بيرسون à charge؟ Donc par personne à charge il faut entendre donc le conjoint qu'il exerce ou non une activité lucrative، يعني le conjoint إلا كان راجل الكونجوان هي المرأة ديالو، إلا كان تمرأة دونك لو كونجوان ديالها هو الرجل إلا كان أشارج ديالها. و لي زونفون من الأطفال les enfants légitimes et légalement recueillis d'un âge inférieur à 27 ans et sans limite d'âge lorsqu'ils sont infirmes. يعني كاين هنايا في هاد 6 ديال الأشخاص راه كاين لو كونجوان وكاين 5 ديال لي زونفون. يعني هادوك لي زونفون يكونوا ليجيتيم، يكونوا أطفال شرعيين ولا يكونوا بالتبني. إذن حتى الأطفال بالتبني إلا كانوا الشارج ديالنا إذن حتى هما كنقصوا عليهم الضريبة. إذن بالنسبة إذن بالنسبة لهاد لي بيرسون الشارج، إذن هنايا pour bénéficier de cette déduction, l'enfant ne doit pas déposer d'un revenu global annuel supérieur à la tranche exonérée du barème annuel de calcul de l'IR اللي هو 30,000 درهم. يعني أنا عندي هنايا ولد مع هاد الولاد مع هاد 5 اللي بقاو حتى هو خدام. إذن واش حتى هو يكون parmi les personnes à charge على حساب الغوفوني ديالو. إلا كان الغوفوني ديالو أنويال قل من 30,000 درهم راه كيبقى أشارج، ولكن إلا ولا الغوفوني ديالو كتر من 30,000 درهم راه ما كيبقاش مع هادو، ما كيبقاش أشارج. واخا
يكون عنده يعني قل من 27 عام مثلا، عنده 22 عام مثلا وخدام. إذا خدام إذن راه إليه بالنسبة ليا عندي جوج ديال الحالات، يا إما تعتبر أشارج حتى هويا ونقصو عليه حتى هويا 360 من الضريبة، أو لا ما يكونش أشارج. إذن على حساب الغوفوني ديالو، إلا كان الغوفوني ديالو 30,000 درهم والتحت إلي أشارج، ولكن إلا كان الغوفوني ديالو 30,000 درهم الفوق راه ني با أشارج. إذن نمشيو للديديكسيون الثانية. الديديكسيون الثانية هي لامبو étranger. إذن هنايا le contribuable qui réside au Maroc et qui reçoit donc des pensions de source étrangère bénéficie d'une récupération de 80% du montant de l'impôt dû sur les transferts au titre des pensions au titre donc des pensions étrangères. Et donc, le contribuable qui réside au Maroc et qui reçoit des pensions de source étrangère bénéficie d'une récupération de 80%. Et donc, هذا الشخص عندنا واحد الشخص عنده بونسيون دو روتريت، هو مقيم في المغرب ولكن كان خدام برا ودابا كيجيه لا روتريت ديالو كياخدو هنايا في المغرب. إذا هذا السيد كان نقصوا ليه من الضريبة اللي غادي يخلص في المغرب يعني واحد المونطون ديال 80% من الضريبة اللي خلص خارج المغرب. يعني هو خلص واحد الضريبة خارج المغرب، يعني هذاك لا بونسيون دو روتريت فاش غادي تدخل عنده المغرب يعني راه غادي يكون خلص عليها الضريبة خارج المغرب. إذن هذيك الضريبة اللي خلص عليها خارج المغرب بحال كنرجعوا ليه 80% منها، حيت حنايا غادي هذاك لا روتريت ديالو غادي يخلص عليه الضريبة هنايا داخل المغرب. إذن هذيك الضريبة اللي غيخلص هنايا داخل المغرب راه غادي نحيدو ليه منها 80% من الضريبة اللي خلص على هذيك لا بونسيون دو روتريت خارج المغرب. De même, donc les revenus perçus de l'étranger et qui sont imposés dans le pays d'origine. Donc l'impôt subi est déductible de l'IR marocain dans la limite de la fraction de cet impôt correspondant aux revenus étrangers. L'imputation de l'impôt étranger n'est accordée que dans le cas où une convention internationale de non-double imposition prévoit d'accorder donc un crédit d'impôt de manière expresse et en vertu donc du principe de la réciprocité. إذن بالنسبة لي revenus de source حنا نلخصو هاد النقطة بجوج ديال الحاجات. لي revenus donc de source étrangère، هادوك الغوفوني ديال لي سورس étrangère يا إما يكون retraite يا إما يكون revenu autre que la retraite. إلا كان retraite راه كنشدو 80% من الضريبة اللي خلص خارج المغرب وكنديروها parmi les déductions sur impôt. وإلا كان revenu autre que إلا كان revenu يعني autre que la pension de la retraite، إذن راه كنحيدو ليه هذاك كنحيدو ليه من لامبو اللي غيخلص في المغرب، يعني لو مونطون ديال لامبو بيي على لترونجي كامل. بيان سور ما خصناش نفوتو هذاك لامبو اللي هو بيي على لترونجي. وعندنا لي كريدي دامبو. إذن هنايا لا ديديكسيون des différents prélèvements opérés donc à la source sur les revenus du contribuable et non libératoire de l'IR, l'IR salarial, la taxe sur les profits de placement en revenus fixes et autres retenus à la source. هنايا les crédits d'impôt هما هادوك les impôts اللي خلصنا على بعض المداخل وكانت خلصناها على source. إذن مثلا أنا عندي صالير، خديت صالير غادي نديرو مع لي غوفوني ديالي، غادي نديكلاريه. إذا أنا غادي نخلص عليه الضريبة مرة أخرى، حيت أنا هذاك لو صالير راه خلص عليه الضريبة على السورس. يعني هذاك لومبلويي راه قبل ما يعطيني الصالير ديالي راه حيد واحد الضريبة خلصها عليا. إذا أنا هذاك الصالير خلصت عليه ضريبة غوفوني، خلصت عليه امبو غوتوني على السورس،
عاودت ديكلاريتو مع لي غوفوني ديالي يعني خلصت عليه الضريبه من جديد. اذا ما يمكنش تكون هنايا دوبل امبوزيسيون. اذا اشنا هو الحل هو ان هذاك الضريبه هذاك الغوتوني على السورس اللي خلصت هذاك كنعتبروه كريدي دامبو. اذا غادي نمشيو نحيدو من لامبو بروت ديالي. او لا عندي دي زانتيغي مثلا وخديت عليهم عندي دي بلاسمون وخديت عليهم دي زانتيغي. هذوك لي زانتيغي راه كنكون خلصت عليهم واحد الغوتوني على السورس. اذا خلصت عليهم غوتوني على السورس ودابا ديكلاريتهم يعني تاني دوبل امبوزيسيون. اذا باش ما تكونش دوبل امبوزيسيون خاصني هذاك الغوتوني على السورس هذاك لامبو بيي على السورس خاصني نعاود نحيدو من ليير بروت. اذا الخلاصه هنايا هي انه هذاك ليير نت ملي كنقولوا ليير نت يعني ليير بيي اليطا. اذا هذاك ليير نت كيفاش كنحسبوه؟ راه كنشدو ليير بروت وكنحيدو منه ديديكسيون سور امبو. وهاد لي ديديكسيون سور امبو دونك راه هما هاد ثلاثه اللي شفنا. اذا كاين عندنا كنحيدو من ليير من لامبو بروت ولا من ليير بروت كنحيدو لي ديديكسيون بور بيرسون ا شارج يعني لي بيرسون ا شارج يعني 360 درهم في العام على كل واحد الشارج ديالنا. بيان سور ما خصناش نفوتو 6 ديال الاشخاص. وكنحيدو لامبو بيي على ليترونجي. هنايا في لامبو بيي على ليترونجي الا كانت بونسيون دو روتريت راه 80% من لامبو بيي على ليترونجي كنقصوها. الا كان ريفوني كو اوتر كو لا روتريت راه كنحيدو هذاك لامبو كامل بيان سور دون لا ليميت دو لامبو بيي او ماروك. مع هذا الا كانت واحد لا ريسيبروسيتي في لامبوزيسيون ما بين هذوك الدول كانت شي كونفونسيون انترناسيونال ولا شي حاجه اللي كتقول لنا راه هذوك الناس خصنا يعني هذوك يكون اعفاء متبادل ما بين الدولتين. و لي كريدي دامبو هما لي زامبو دونك غوتوني على سورس بحال ليير سالاريال وبحال لا تاكس سور لي بلاسمون la taxe sur les profits des placements à revenus fixes باش كنحسبوا دونك ليير نت. اذا الخلاصه هنايا هو ان ليير نت راه هو ليير بروت ولا لامبو بروت موان ديديكسيون سور ام. اذا دابا غادي نشوفوا واحد ليكزامبل اللي غادي يوضح لنا هاد المسائل كامله. اذا هنا عندنا واحد البيرسون فيزيك عندنا واحد لو كونتريبيابل واحد لو رودوفابل اللي عنده واحد المجموعه ديال لي غوفوني. اذا شنو هما هاد لي غوفوني؟ عنده واحد الريزولطا دان فون دو كوميرس 70,000 درهم. عنده انتيغي بونكير بروت 5000 درهم. عنده ديفيدوند نت دي زاكسيون كوتي على بورس 8000 درهم. عنده روفوني نت دو لوكاسيون يعني عنده لويي دان ايموبل 36,000 درهم. عنده اكسبلواتاسيون دان تيران اغريكول. Le chiffre d'affaires il est inférieur à 5 millions. 65,000 درهم. عنده salaire net imposable reçu d'une entreprise privée 72,000 درهم. عنده pension brute de retraite en provenance de la France 25,000 درهم. كنلاحظوا بان هذا السيد هذا عنده واحد المجموعه ديال لي غوفوني. اذا شنو هما المعلومات الاضافيه؟ دونك لي زانفورماسيون كومبليمونتير. عندنا ليير سالاريال اذا عنده سالير اذا هذاك لو سالير راه خلص عليه. دونك ليير سالاريال روتوني على سورس سيليف ا 1570 درهم يعني خلص واحد الروتوني على السورس. Le taux d'impôt retenu en France sur la pension est de 20%. يعني هذيك لا بونسيون ديال en provenance de la France راه خلص عليها واحد الضريبه ديال 20%. Il a décliné donc son identité fiscale donc à la banque qui a retenu donc 20% de TPPRF يعني de taxe sur les placements sur les profits des placements à revenus fixes. Il a accordé un don de 6 000 dirhams à une association d'utilité publique. Il cotise à une assurance retraite pour 8 000 dirhams trimestriellement.
il verse mensuellement 3000 dirhams d'intérêt à la CIH au titre d'un emprunt contracté pour la construction de sa villa donc habitée à titre principal. Il est marié et père de 3 enfants de moins de 27 ans. إذن أول حاجة غادي نديرو هو غادي نكلاسيو هادوك لي غوفوني ديال هاد الشخص. من بعد غادي نحسبو le revenu global imposable au titre de l'année donc 2020 وغادي نديتيرمينيو donc l'IR du يعني l'IR net à payer. Voilà. إذن أول حاجة غادي نحاولو نكلاسيو هادوك لي غوفوني. إذن بالنسبة للريزولطا ديال الفون دو كوميرس، إذن هذا غوفوني اللي هو ا كاركتير كوميرسيال. إذن إلا كان غوفوني دونك ا كاركتير كوميرسيال دونك راه كيكون غوفوني بروفيسيونيل، حيت حنايا عندنا 5 ديال لي غوفوني سالاريال، بروفيسيونيل، agricole, de capitaux mobiliers et foncier. هنا غادي نشوفو من خلال هاد لي غوفوني نقولو واش غوفوني بروفيسيونيل، واش دو كابيتو موبيليي، واش فونسي، واش اغريكول، واش سالاريال. اذا هادي ريزولطا الفون دو كوميرس، اذا سي كوميرسيال. اذا هاد الكوميرس راه سون دي غوفوني بروفيسيونيل. لي زانتيري غوفوني دي كابيتو موبيليي، لي ديفيدوند غوفوني دي كابيتو موبيليي، حيت هادو كيجيونا من لي بلاسمون. Location de l'immeuble, c'est un loyer. Le loyer, c'est un revenu foncier. L'exploitation du terrain, c'est un revenu agricole. Le salaire net imposable, c'est un revenu salarial. Ou la pension de retraite, c'est un revenu salarial. Voilà. إذن غادي نشوفو دابا كيفاش نحسبو دونك le revenu donc brut global, le revenu brut global imposable. إذن هذاك le revenu brut global imposable قلنا هو la somme des revenus nets catégoriels. هذه هي la formule ديالو. Le revenu brut global imposable راه هو la somme ديال les revenus donc net catégoriels. le revenu brut باش من الرموز باش ما يكونوش مخربقين عندنا. revenu brut global imposable. إذن غادي نمشيو نديرو هادوك لي غوفوني ديالنا. إذن عندنا غوفوني بروفيسيونيل 70000. بالنسبة لي غوفوني دو كابيتال موبيليي عندنا لي زانتيغي وعندنا لي ديفيدوند. لي ديفيدوند راه اكزونيري سون ليبيراتوار. وبالنسبة لي زانتيغي بروت هنايا راه يعني ماشي ليبيراتوار، يعني خصنا نديكلاريوهم، ولكن خصنا نعرفوا بان هاد لي زانتيغي راه خلصنا عليهم واحد الضريبة ديال 20%. إذن هاديك الضريبة ديال 20% غادي نجيو من بعد وغادي نلقاوها ولات كريدي دامبو. عندنا الغوفوني فونسي 36000. بالنسبة للغوفوني أغريكول هنايا إلي إكزونيري كار الشيفر دافير إلي انفيريور à 5 مليون. حيت قلنا بالنسبة للغوفوني en provenance de l'agriculture راه ils sont exonérés إلا كان لو شيفر دافير ديال هاديك لا سوسيتي قل من 5 مليون ديال الدرهم. بالنسبة للغوفوني سالاريال دونك غادي نجمعو فيه السالير ولا بونسيون دو لا روتريت، ومني غادي نجمعو هاد لي غوفوني كاملين إذن غادي يعطيوني الغوفوني بروت جلوبال امبوزابل. لو ريفوني بروت جلوبال امبوزابل. إذن من هذاك الغوفوني بروت جلوبال امبوزابل غادي ندوزو نحسبو لو ريفوني نيت جلوبال امبوزابل. إذن لا فورميل ديالو دونك هي هادي. Le revenu net global imposable هو le revenu brut global imposable moins déduction sur revenu. وهاد déduction sur revenu راه فيهم 3، فيهم les dons وفيهم l'assurance retraite
و فيهم دونك لي زانتيغي دومبران. فوالا. اذا اذا وصلنا هنايا لواحد الغوفوني بروت جلوبال امبوزابل ديال 208000. اذا غادي نحطو هنايا الغوفوني بروت جلوبال امبوزابل 208000. اذا هاد السيد راه قالوا لنا هنايا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير الى اوكترويي ان دون دو 6000. اذا عطا واحد لو دون واحد لو دون ديال 6000. اذا هذيك 6000 لما نعطاها واش الاوفر سوسيال ولا اورغانيزم اوتر كو لي زوفر سوسيال. بيان سور هاد الاورغانيزم خاصو يكون ابيليتي دونك ابيرسوفوار لي دون. اذا باش نشوفوا واش بلافوني ولا ماشي بلافوني. اذا هذه ماشي ما عطيناهاش هاد لو دون، ما عطيناهش الاوفر سوسيال، ماشي بلافوني. اذا غادي نحيد لو دون كامل 6000 كامل غادي نحيدوها. هذاك الشيء علاش هنايا غادي نجيو نديرو دون ونديرو لو مونطون ديال 6000. بالنسبه لاسيغونس روتريت يعني لا روتريت اللي كيخلص، اذا قالوا لنا هنايا il cotise à une assurance retraite pour 8000 trimestriellement. يعني حنا راه هنايا اللي خصنا نعرفوا باننا هنا راه كنديروا ديكلاراسيون انويال ديال ليير. اذا هذا السيد كيخلص 8000 درهم تريمستريالمون. اذا شحال كيخلص انويالمون؟ اذا غادي نشدو دونك غادي نشدو 800 هنايا. انا كاين واحد ليغور دو فراب دونك غادي نديرو هنايا غير 800. فوالا. اذا هذا السيد اذا كيخلص واحد 800 ديال تريمستريالمون. اذا شحال غادي يخلص انويالمون ديال لا روتريت؟ اذا راه غادي يخلص 800 مضروبه في 4 اللي هي 3200. بيان سور هاد 3200 عندنا الي بلافوني، وهاد البلافون عندنا فيه جوج ديال الحالات كنطبقوا وحده منها. يا اما كنطبقوا هاد البلافون ديال 10% من الغوفوني جلوبال امبوزابل، دونك من الغوفوني بروت جلوبال امبوزابل، اولا كنختاروا 50% من لو سالير نيت امبوزابل. دونك اذا حنا ديما كنقارنوا اللي صغير راه هو اللي كنخدموا به هنايا، هو اللي كنقصوه. اذا ديما ملي كنسمعوا بلافون يعني راه كنختاروا لو مونطون الصغير. كيكون عندي مقارنه ما بين جوج ديال لي مونطون اذا كناخذوا الصغير. اذا حنا هنايا قلنا بالنسبه نوضح هذه النقطه مزيان، لاسيغونس روتريت راه هي باغمي لي ديديكسيون سور ريفوني، ولكن هاد لا ديديكسيون سور ريفوني راه الي بلافوني، ما خصناش نفوتوا واحد القدر. وهذاك البلافون هنايا بالنسبه لاسيغونس روتريت راه عندنا الاختيار ما بين جوج ديال لي بلافون، يعني ماشي كنطبقهم بجوج، يعني كنختار واحد فيهم. بيان سور كنحاولوا نختاروا اللي هو افونتاجو بالنسبه لنا حنايا. البلافون الاول راه هو 10% من الغوفوني بروت جلوبال امبوزابل، والبلافون الثاني هو 50% من لو سالير. اذا هذه الحاله كتكون غير هذاك الشخص الا كان باغمي لي غوفوني ديالو ان غوفوني سالاريال، بحال دابا السيد عنده غوفوني سالاريال، اذا كيولي عنده هذا الاختيار. ولكن الا ما كانش عنده غوفوني سالاريال راه ما غتكونش هاد 50%، اذا غتكون غير 10%. يعني هذا الاختيار الثاني ما غاديش يكون الا كان هذاك الشخص ما عندوش صالح، يعني كيكون غير الا كان عنده ان صالح. اذا شدينا 10% وضربناها في الغوفوني بغيت جلوبال امبوزابل اللي هو 208 ألف، عطاتني 20800. وشدينا لو سالير نيت امبوزابل اللي هو 97 ألف، اللي هو 72,000، يعني لو سالير اللي هو 72,000 وضربناها في 50%، إذا عطاتني 36,000. إذا ها لاسيغونس روتريت، ها لا كوتيزاسيون اللي كوتيزينا، ها البلافون. إذا شكون اللي صغير، واش البلافون ولا لا كوتيزاسيون؟ إذا لا كوتيزاسيون، إذا غادي نقصو لا كوتيزاسيون. بالنسبة للانتيغي ديال بالنسبه هنايا لانتيغي ديال لومبران، اذا هاد السيد شحال كيخلص ديال لي زانتيغي؟
دونك راه il verse mensuellement 3000 درهم، يعني كل شهر كيخلص. حنا كنا كنهضروا هنايا على ديكلاراسيون انويال، وهاد لي زانتيغي راه تيخلصهم على ابيتاسيون برينسيبال. اذا غادي نشدو 3000 وغادي نضربوها في 12 باش نشوفوا شحال كيخلص ديال لي زانتيغي في العام. اذا 3000 مضروبه في 12 اذا غتعطينا 36000. ولكن خصنا نقارنوها مع البلافون اللي هو البلافون اللي هو 10% من 10% من الغوفوني، 10% من الغوفوني جلوبال امبوزابل. اذا 10% هي 20 عطاتني هنايا يعني 208,000. إلا ضربناها في 10% إذن راه غادي تعطينا 20,800. إذن هاد السيد تيخلص 36,000 ديال لي زانتيغي، ولكن البلافون راه هو 20,800. إذن هنايا فاش غادي نجيو نقصو لي زانتيغي راه ما غاديش نقصو 36,000، غادي نقصو غير 20,800. إذا حنايا هاد فاش يكون عندي باش ناخدوها يعني ناخدو الأمور يعني بسهولة، فين ما يكون عندي هنايا في ليير، فين ما يكون عندي شي حاجة بلافون، إذا كنحسب هذاك لو مونطون، كنحسب هذاك ليليمون باغ اكزومبل ديديكتيبل، كنحسب البلافون ديالو. ديما لو مونطون الصغير هو اللي كنخلصو. هنايا في لاسيغونس غوتريت لقينا هاد السيد راه كيكوتيزي في العام 3200. بلافون عندنا الاختيار ما بين 20,800 و 36,800. اذا شكون الصغير هنا هو 3200، اذا غادي نقصو 3200. في لي زانتيغي لقينا هاد السيد كيخلص 36,000 درهم ديال لي زانتيغي، ولقيناه البلافون هو 20,000. اذا راه غادي نقصو ليه غير 20,000 حيت ما خصوش يديباسي هاد 20,800. إذا باش نحسبوا لو غوفوني نيت جلوبال امبوزابل، إذا كيفاش غادي نحسبوا دابا؟ إذا غادي نشدو 208,000، غادي نقصو منها 6,000. إذا هادوك لي زيليمون أغو ترونشي غادي نديروهم أون غرا. إذا غادي نقصو منها غادي ناخدو 208,000 ناقص 6,000 ناقص 3,200 ناقص 20,800، ماشي 36,000. إذا غتعطيني 149,200. إذا هاد السيد عنده واحد المجموعة ديال لي غوفوني. إذا هذا هو الغوفوني اللي غيخلص عليه الضريبة، هو 149,200. إذا كيفاش هنايا إذا نمشيو دابا الكالكول ديال ليير بروت. إذا في لو كالكول ديال ليير بروت، إذا عندنا لا فورمول اللي كنطبقو هي ليير بروت إيكال لو ريفوني نيت جلوبال امبوزابل فوا لو طو موان لا سوم ا ديدوير. إذا لو طو ولا سوم ا ديدوير منين كنجيبوهم من الباريم ديال ليير. إذا إلا مشينا للباريم ديال ليير غادي نلقاو بأن هاديك 149,200. إذا نرجعو للباريم ديال ليير. إذا 149,200 دونك راه جاتنا هنايا، جاتنا في لا ترونش ديال 34%. إذا لو طو غادي يكون هو 34%، ولا السوم ا ديدوير غادي يكون هو 17,200. إذا غادي نشدو هداك لو مونطون، هداك لو ريفوني نيت جلوبال امبوزابل اللي هو 149,200 فوا 34% موان 17,200. إذا غتعطينا واحد 33,528. إذا هذا ليير بغوت. إذا ما غاديش نخلصو ليير بغوت، حنا كنخلصو ليير نت. إذا باش نخلصو ليير نت خاصنا نحيدو هادوك لي ديديكسيون سور امبو. إذا أشنا هما هاد لي ديديكسيون سور امبو؟ إذا ليير بغوت ديالنا لقيناه هو 33,528. إذا غادي نشدو 33,528، غادي نحيدو منها هادوك 3 ديال لي ديديكسيون. الديديكسيون الأول هو شارج دو فامي. شارج دو فامي إذا هاد السيد دونك إلي ماريي. إذا قالوا لينا هنايا إلي ماريي وعندو 3 ديال لي زونفون. دونك
دو موان دو 27 حيت إلا كانوا أكثر من 27 ما غاديش يكونوا أشارج. إذن ماريي إي بير دو 3 زونفون، يعني شحال من بيرسون أشارج، يعني لو كونجوان بلوس 3 زونفون. إذن غادي يكونوا عنده 4 ديال لي بيرسون أشارج. إذن غادي نحيدو على كل شخص غادي نحيدو 360 درهم، بمعنى غادي نحيدو 360 مضروبة في 4. إذن 360 مضروبة في 4، ولكن بيان سور ديما تنقارنو البلافون. البلافون هو 6، إذن هو ما وصلش 6. هاد السيد راه عنده واحد لا بونسيون دو روتريت كتجي من فرنسا. إذن هاديك لا بونسيون دو روتريت راه قالوا لنا بأنه راه خلص عليها 20% ديال الضريبة. فوالا إذن هنايا le taux d'impôt retenu en France sur la pension est de 20%. إذن غادي نحسبو هذاك 20% على هذيك لا بونسيون دو روتريت. إذن غادي نشدو لا بونسيون دو روتريت هي 25,000 درهم. إذن 25,000 درهم مضروبة في 20% مضروبة في 80%، حيت غادي نقصو ليه من هذيك الضريبة اللي خلص، هذيك 20% اللي خلص غادي نقصو ليه منها دونك 80%. إذن غتعطيني 4000. وعندنا هنايا لي كريدي دامبو. قلنا لي كريدي دامبو راه هما دوك لي زامبو بيي على السورس. إذن لي زامبو بيي على السورس راه هما السالير، وهما هادوك لي زانتيغي مني كيكونوا دونك لو طو ديالهم. هادوك لي زانتيغي مني كنكونوا خلصنا عليهم 20%. إذن غادي نحيدو، قالوا لنا بأن هذا السيد راه كان خلص واحد الضريبة على السالير ديالو ديال 1570 درهم، 1570 درهم، و 5000 إلا ضربناها في 20% إذن غتعطينا هنايا 1000 درهم. إذن من بعد غادي نحسبو دونك ليير نيت، ليير اللي غادي يخلص اون ديفينيتيف. إذن هذاك ليير اللي غادي يخلص غادي نشدو ليير بغيت، وغادي نحيدو منه 1440، ونحيدو منه 4000، ونحيدو منه بيان سور لي كريدي دامبو 1570 و 1000 درهم باش نلقاو ليير نيت. ليير إذن هاد السيد غادي يخلص واحد ليير ديال 25,000 درهم و 518. إذن إلا بغينا نديرو واحد الريكابيتولاسيون ديال هادشي اللي شفنا. إذن فاش تكون عندي ديكلاراسيون ديال بليزيور ريفوني، بيان سور هاد لا ديكلاراسيون راه كتكون دونك انيوال. إذن شنو كنحسبو؟ أول حاجة كنحسبو الغوفوني بروت جلوبال امبوزابل. هاد الغوفوني بروت جلوبال امبوزابل كنديرو فيه كاع لي غوفوني اللي عندنا. فوالا الغوفوني بروت جلوبال امبوزابل. إذن كنديرو فيه لي غوفوني اللي عندنا كاملين. هذه هي ليطاب الأول، هي كنحسبو هاد الغوفوني بروت جلوبال امبوزابل. قلنا كنديرو فيه لي غوفوني اللي عندنا كاملين. من بعد كنحسبو الغوفوني نيت جلوبال امبوزابل، يعني الغوفوني اللي حنا غادي نحسبو عليه الضريبة. إذن هذاك الغوفوني اللي حنا غادي نحسبو عليه الضريبة، هذاك الغوفوني راه كنشدو الغوفوني بروت جلوبال امبوزابل وكنحيدو منه 3 ديال لي زيليمون. كنحيدو منه لي دون، لاسيغونس روتريت، وكنحيدو منه لي زانتيغي دي زومبران، باش كنلقاو هذاك الغوفوني نيت جلوبال امبوزابل. هذاك الغوفوني نيت جلوبال امبوزابل هو اللي كنمشيو كنحسبو عليه ليير بغيت. إذن كيفاش كنحسبو عليه ليير بغيت؟ إذن كنشوفوه فين جا في الباريم وكنضربوه في لوطو وكنديرو مول لا سوم ا ديدوير. إذن حنا حسبنا ليير بغيت. إذن هذاك ليير بغيت ماشي هو اللي كنمشيو نخلصو، كنحيدو منه عاوتاني دي ديدكسيون سور امبو. شنو هما هاد لي ديدكسيون سور امبو؟ إذن عندنا لي شارج دو فامي، وعندنا لي زامبو بيي ا ليترونجي y compris donc la pension de la retraite، وعندنا لي كريدي دامبو اللي هما ليير سالاريال، وهما لا تي بي بي ار اف ملي كيكون لوطو ديالها هو 20%. دونك فوالا. إذن هادشي اللي كاين. إذن بالنسبة لهاد ليير في الحالة فاش يكون عندي ديكلاراسيون ديال بليزيور غوفوني. إذن يعني في الدروس اللي جايين غادي نبداو ندرسو كل غوفوني بوحديتو. الغوفوني سالاريال بوحديتو، الغوفوني بروفيسيونيل بوحديتو، الغوفوني
بروفي دو كابيتال موبيليي بوحديتو، الغوفوني اي بروفي فونسي بوحديتو، حيت كل غوفوني وكيفاش كنحسبوا عليه الضريبه، يعني كل